Hi guys، كيفكم؟ شخباركم؟ بكرة راح احكي لكم شغلة. بكرة جهزوا حالكم، في بكرة بث. Okay، so انه زبط معي، كان بده يعني اني اثبت ملكية الحساب او اثبتها وحطيت رقم جوالي. طبعا ما حدا راح احكي له رقم جوالي، بس بكرة يا جماعة، بكرة راح نعمل بث مباشر ونلعب. راح كم مرة راح افتح بث لأول مرة. طبعا اعذروني لما افتح بث، اعذروني اني بكون لسه متوترة كتير وهيك، مش متعودة يعني كتير اني افتح بثوث لاني اول مرة، فعشان هيك بكرة راح افتح بث، استنوني. Okay، يعني ممكن افتحه باي وقت، يعني مش ما فيش وقت مخصص. Okay، بكرة استنوني افتح، بكرة استنوني ان شاء الله راح افتح بث وراح احكي معكم وراح ارد عليكم كلياتكم وبس. Bye bye.